لقبه إنيستا العرب لما قدمه من سحر في عالم المستطيل الأخضر، أفضل صانع ألعاب بأقوى دوري في آسيا، لاعب مهاري ويعتبر الأفضل في سوريا. وصفه البعض بالذهب العتيق الذي كلما تم فركه لمع. جهاد الحسين مايسترو كرة القدم السورية. إليك قصة إنيستا العرب. جهاد الحسين اسمه بالكامل جهاد فاضل الحسين، ابن مدينة حمص السورية، من مواليد 30 يوليو في عام 1982. بدأ الحسين لعب كرة القدم مع براعم نادي الكرامة السوري في عام 1993. تدرج في مختلف فئاته العمرية إلى أن وصل في عام 2001 ليلعب مع الفريق الأول، وبدأ بتقديم مستوى عال. ترك بصمة كبيرة لنادي الكرامة كلاعب خط وسط ومهاجم أيضا، حيث لعب الحسين للكرامة 120 مباراة، سجل خلالها 33 هدفا، محققا العديد من الألقاب رفقة الأزرق الكرماوي الذي سيطر لمدة 3 مواسم متتالية على الدوري السوري وكأس السوبر السوري أيضا. لكن في عام 2006 كان سطوع نجمه في عالم الكرة الآسيوية حين قدم سحرا من الأداء بدوري أبطال آسيا، ساعد الموج الأزرق للوصول لنهائي دوري أبطال آسيا. وتمريراته الساحرة وإبداعاته بخط الوسط ليواجه النادي الكوري الجنوبي جيونبوك هيونداي موتورز الذي نجح بالفوز بالبطولة على حساب الكرامة بنتيجة المباراتين ب3 أهداف لهدفين. لينتقل جهاد إلى دولة الكويت للعب